حنا تنعانيو من الماء على مده 5 شهور، حنا تنعانيو من الماء. جا سعادة الخليفة، جا الشيوخ، جا المقدمين، جاو كلهم يردوا لنا الماء ليلة واحدة في الليل. يعني انايا تنضل خدام، هذا تيضل خدام، هذا تيضل خدام، يعني مراته تتبقى في الدار. واش المراة اللي تنوض مع الجوج الليل ترد الماء وتيطلقوا لك ليلة واحدة؟ راه ما كايناش. واش المراة اللي تنوض مع الجوج الليل غتخرج الضو ديال الزنقة محيدينو ليك، محيدينو ليك، وتيطلقوا لك الماء ساعة في الليلة، في السيمانة ولا في الشهر، مرة في الشهر. ما كاينش. حنا تنعانيو من الماء، تنعانيو من الماء بزاف. تنطلبوا من السلطات يشوفوا لنا هادشي. الماء ما كاينش عندنا بصفة نهائية. الله ينصر سيدنا، الله ينصر سيدنا. حنا كنطلبوا سيدنا يدير لنا شي حل للشعب ديالو، لان حنا ضايعين ضايعين والما ما عندناش. والله ينصر. قولوا حنا محقورين. بوحدو اللي كاع الدواور دايرين. دوارنا محقور، دوارنا محقور، حنا دوارنا محقور، والناس حدانا عندهم الماء، كل ما عندهمش الماء ما يبقاش فينا الحال، ولكن عندهم الماء، كاين الماء، الماء ديالنا مبيوع. الاثنين غنكونوا ان شاء الله في العمالة. جا المسؤول ديال الماء، جا الماء. الحل المرجع هادشي ديالنا يوصل لسيدنا، الله ينصرو. كنطالبوا بسيدنا الله ينصرو يشوف الحاجة. غير الماء ما كتقول حاجة لا والو، كلشي عندنا الحمد لله، وبغينا غير نشربوا غير الماء، ما خصنا حتى حاجة، بغينا غير الماء صافي، هادشي اللي كاين. عندهم الماء وكنشوفوا في الناس عندهم الماء حدانا. دابا حنا جايين من الخدمة، انا جيت دابا من الخدمة حاليا، جاي من الخدمة باش نوصل الحالات ما كاينش حنا الماء. دابا 5 شهور ما كاينش الماء، ما كاينش باش نوصل الحالات، باش ما كاينش الماء عندنا. وفين غنردوا؟ فين هو الماء؟ وكاين الماء، ماشي كاينه الازمة. كيجيو كيسكتونا في يومين ديال الماء هنا. قالوا لنا واش حنا غنحيدوا الماء اللي كيخلصوا بالملايين ونعطيوه لكم انتم اصحاب 40 ريال، هكذا. وحنا كنخلصوا كل شهر الماء. حنا بغينا الماء ديالنا، الماء ديالنا ما عطيناش شي بلاصة. نعطي لك ورا ديال الدجاج. ما عطيناش شي بلاصة بالثمن باش نعطي الماء، ماشي ما كاينش الماء والناس حدانا عندهم الماء. حالتنا خويا كيفاش دايرة، الله ينصر سيدنا، الله ينصر سيدنا، الله يهديهم ويرشحهم. شحال من شحال من دراري وشحال من عيل واحد ما عندناش شهور هذا حنا كنعاني شهور، لان ما يطلعش. وقالوا لنا ما غاديش نشريو الماء اللي كيخلص بالعين ونعطيوه، نخليو اللي كيخلص بالفلوس غالي. هادشي اللي حنا ما كنعرفو غير الله والملك، هادشي اللي كنعرفو الله والملك. كنطالبو حقنا، كنطالبو حقنا، كاينه الماء والحرارة والصيف، وكيفاش غادي نديرو نعيشو حنايا؟ يعني راه تنطالبو بحقنا. والله ينصر سيدنا، الله ينصر سيدنا. الله يشد الحق، الله يشد الحق. ولا واحد يلا بيدو اش غادي دير بيدو؟ هي هاد السيدة هادي ولا بيدو الماء ما عنديش باش نهز حتى الماء، كنمشي بالعفاف، خصني ندير هكا ونهز البيدو بهاد، عاد كنجيبو كيصبحوا عليا غير الناس. شكون غيجيبو لي؟ واش غيدير ليا بيدو ولدي؟ نشرب ولا نسقي ولا ندير والو. اش غيدير لي هاد ولدي؟ نشرب ولا نسقي ولا؟